طبيب، واش هذه crise épileptique هذه؟ فهمنا. مسيو، وليدك راه عنده مرض الصرع، وصيو عليه صحابو، شيوخه، جيران، بالك كاش ما يصرالو ولا يطيح وما يعرفوا الحالة تاعو. شبيك انت ثاني؟ نحس بشوية دوخه، نروح نغسل وجهي. ما يكون غير خير. صح. شبيه خوك؟ ما باليش، كنا قاعدين ولا يتخبط وحده. ما توشاش السلعة؟ ما توشاش. وين خبيتها؟ في بلاصة الشيطان ما يعرفهاش. تجي تخدم معايا؟ طيب نبداو من دوك، نبدا أنني واجد. نجيب سلعة. يا خالتي صالحة جيتي؟ انت واش راك دير هنا؟ ماشي قال لك عبد الحق ما تزيدش تضرب ولادو؟ انت واش دخلك؟ هي عجبتك رويحتك، راك لابس الحمر حمار في السما يطاير، بالك تهضر معايا هكذا؟ صالحة وكان مانيش في غوستويا نقول لك كلام jamais سمعتيه. لا لا خوفتني يا يما، خفت تجرو ليا بعبوش وليد حليمة ويخوف فيا، بالك تهضر معايا هكذا؟ انا الجلب شلاغمهم كي يشوفوني في الحومه يحطوا عينيهم. انا صالحه شقلاله، روح تلعب مع انتاجك تشوف. هيا انا نروح نصلي العيشة. ايه صلاة السياد الجمعة والعياد، تصلوا وتلعبوا بولاد الناس. انت ماشي وصات كيماك وباباك قال لك ما تدورش به، هذا يديك للواد. بصح قول لي، سمعت باللي بلال راهو في السبيطار ضرب الكاشيات. بلال يضرب لك الكاشيات؟ او انا خويا خاطي هاد الصوالح. ايه هو خاطي هاد الصوالح، وانت؟ دوك هاد المدام اللي ما تحددهم. لا لا جبتهم باش نبيعهم، باينة تمدهم ليماك، قل لها توجدهم لي غدوه واعطيها هادو. بالك هادي شافت وهادي ما تعاودش. صح. نديها سخونة لبابك. نديها صح. نقول لك مليحة اخو، ما يخلعوكش الخفالي. وش بيك انت؟ سيد لي باعها قال لي هديه خدمة يومين ولا 3 ايام، مادام ما كان هاي لي. صح هاد القفله الفوقانيه يا خويا تبان شينويه ماشي حره ماشي تاع. اخويا انا نهضر مع السيد، نهضر معاكم كاع يا خو، دنا لي على الطابله، دنا لي. شاومنا مليحة كان يا خو طراس طراس تبدا. قديته خو. عندي باين بلي دواق هذا. واحد باينين. داوم الحال. تمشي. شحال عطاو لك هذه؟ خدم لها اللومبابا. يا خو ساوم يا خو. بزاف غالي الولاد. ما تعرفش تسمع انت. عندك سومه دوك اللي عندك. 45000. خونا قال لك 65000، ديها ما ديهاش ربي يسهل عليك، راك ساومتنا بزاف خو. ساوم هادي مازال ما ساومتش. 10000 خو. ديس هادي ديس. لازم بريد جات زكية. واش جابك؟ مش اختك مش تجيني دلالة. واش بيك تحرش؟ وما قولي صباح الخير زكية، عمري ما على باليش. هيك هذا بالك احرز. ريقل. يا حبيبنا عندنا شوية على الطابله. 80000 بابا. واش كاين؟ واش جابك؟ قريب تخلص لا سيدا ويدير لي في la pression. قلت لك ما ترفديش معاك، عباك بلي دلالة معسوسه، لا ما على بالكش. شوف مانيش زاغده من حتى وين تجيبهم لي، ماشي سيد ديت عليه دراهم l'avance ودوكا راك حايب تحطني في النص وترمي له الماء. خلاص بلعي فمك، وكان مانيش مليح في راسي وكان كسرتهولك. تعيي نعيي تعيي ياه في الدار حنونه عمري ودوكا نعيي. وين راكي رايحة؟ راني رايحة ماشي نعيي. نقصر معاك. نخلص لك فطور عند الشوايه وما نصرف. لا غير يدو كلمة ما والو. شحال دار العقاب هذا اخو؟ شي نبيع عندي مقني ولا الكناري نبيع لك؟ سقسيتك على العقاب ماشي على الزواوش. شي تاعك ما عندوش سومه. ما عرفتنيش واقيلا ياك. شكون انت رضا؟ طلق النار واقع. ماكش تسمع خو، قال لك العقاب ماهوش للبيع، العقاب ياكل نفعه شريكي. هيا بدا تمشي. رضا خلينا هيا منهم. بدا تمشي démarrer. رضا خلينا منهم. démarrer. رضا مشي. فلوس حبيك تسبع خلينا. هيا. مالين الدار شوفي جيتك دخله خرجه، والله ما عندي الوقت يا حورية، راني بزاف مشغولة. كاين 15 يجوك 20000 سوا سوا، يا اخي قلت لك فوق العشرة نحسبهم لك 1300. يبا شحال تعجبيني كي تجيبي الحساب سوا سوا، انا عمري ما حسبتك، ولو كان ماشي الفايدة قليله لو كان انا عطيتك من عندي، بصح انتي راسك تعرف تحسب حنونه حساب آلي، لو كان قريتي لو كان راكي وصلتي بعيد يا حنة. دماغي تاع الحسابات بصح لا غالب ما كاش واش تحسبي الدنيا. لو كان تبعتي داداك وجيتي معايا للدلالة شابه ما خصك والو، الناس يحبوك يا وانتي يديروا لك confiance يعطوا لك كلش، بصح ما سمعتيش كلامي قعدي. باش نبيع السلعة تاع وليد ال cordonnier jamais نموت وما نديرهاش. مخلوقه فطني لعمرك وليد ال cordonnier وجايب لك الخبر. روحي روحي يا وهاديك الزمان اللي فات مات، الراجل دركا راهو بخيره ورزقه ودراهمه وش من بلدان، نهار في فرنسا ونهار في اسبانيا ونهار في ايطاليا، حتى طازونيك راح لها. ماهوش كاع لو كان جيت صغيرة كيما انتيا نكاتفو حتى ندير التاويل ديالي. كي نسمعك تهضري هكا نقول هو لا يبعد فيك هذاك ما خلانيش مانفه في حالي. خلينا جيبي دراهم تاع السمانه اللي فاتت 210000. ماشي هو اللي جابني الهم اللي راكي فيه، هو ماهوش كاع جايب لك خبر. الا بك عليا انايا، انا عندي سياقتي كش ما يصرى لي نبيعها، وكانا كانا الدار داري ما خصني والو، انتي اللي عمرك راهي غايدتني. كاش حمار مات صالحه عطيتيني 10000 زيادة. لا لا هذا قلت كش ما تشي مسكين حاجة البيله لو غايدني. اسمعي وليدك مرضو ماشي تاع الطبيب، من تحت هذوك الناس جيبي له الراقي يبرا يولي لاباس به. واش من راقي؟ واش دخل المرض في هذا؟ واش رانا نهضروا؟ اسمعي منين داك نقول راكي بديتي تفلتي. نقول لك حاجة وقيلا نودر في الوقت معاك، انا نروح نبيع السلعة ديالي، هيا بقاي على خير، كل ما نهضر تزعفي مني. الله يعاونك. اي حقا نسيت نقول لك، ديك النهار كي جبتو بلال من السبيطار شفت وليد ال cordonnier رضا مع وليدك رؤوف هنا عند باب الدار، اقسم بالله شفتهم بعيني ماشي الناس قالوا لي هنا. مالا الهم جا من عندهم. كاش ما شرب؟ والله غنقتل لك يا رؤوف. اختي انا قلت لك واش شفت ما على باليش، هيا بقاي على خير. اروحي صالحه نسيتي حوايجك. ايه استنى هاك ديرهم في الساشيه. هبط هبط مليح، هبط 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 هبط، روح البيراطي لهم الفات. شحال نعيا ندوم لك انا رايح. هبط هبط ريح ما تعيط على الغاشي، اهبط. صحيت الفطور يا محاينك. ça va ça va الحمد لله. شوفيا شوفيا باني عيان. عندي البارح ليل كامل سهران مع الولد في السبيطار. غير الخير. épilepsie. الله يشافيه. ودي راهي مصيبة مور مصيبة، الله يجعل الخير وهذا ما كان. المؤمن مصاب، هذا ابتلاء من عند الله. لا اله الا الله محمد رسول الله، ربي يجيب الخير وهذا ما كان. يمشي يمشي، المرة اللي وجدت فيها واحد المتوب طايح اكثر من نايف. هكذا طايح اكثر من صاحب تاعك. انت راكم ما شفتوش وروح. مانيش عارف كيف يخليه يدخل لهنا. والله متوب. واش عبد الحق؟ ça va شوية؟ ça va الحمد لله. الحمد لله يا ربي. واش فريد ça va؟ ça va. واش تفيل كاش راهم؟ تسال الحمد لله. الحمد لله يا رب. هكذا ولا اكثر. الحمد لله هكذا ولا اكثر، شده وتزول ما تخممش. دقيقة خو. جماعة جابوا لي شيكولا وانا خاطيني الحلو خو، قلت واحد فيكم يديها يحلي بها الدراري. انت على بالك بلي انا diabétique ودراري ما ياكلوش تاع الخارج. انا راح نفطر، اذا حبيت جاي مرحبا تحاسبك. يا خو اسمح لي، راك تبان لي عيان شوية يا خو، وانا ما ترش تريح شوية. والله غير دار نقول له ما حبش يسمع. ويلا على زبير ما كاش مشكل، نعرفو حبيبي يعطيك la journée normal. حتى انا زبير حبيبي يقدر يعطيني la journée. تجي ولا ما تجيش؟ راني جاي راني جاي. يا خو انا ولادي يحبوش الشيكولا تاع الخارج. صحتك. بارك الله فيك. نور صحتك. واش خو كملاه؟ يا خو ما قدرش دخلها مع الدار. سلعتها 75 مليون وخبيتها وهادي حرت فيها. مالك ما في مزيتك وتجي مع عند موسى نجيبو تليفون. علاش نجي معاك؟ راك تعرف الحانوت. انت كبير يا خو تخفي بالي تليفون ويدير حنا فيه. انت اللي صغير ياك، تتبعني وتشريني في دقيقة. دوك تجي معايا ولا ما تجيش؟ روح راني موصي عليك. هاي صح. بصح كاينة حاجة اللي وصيتك عليها لازم تخمم لها. كان تخدم معايا تخرج داركم من الغرقة. خمم ونقول لك. علاش تتخمم؟ قلت لك وكان تخدم معايا دير دراهم كحوله وما توليش تسحق المسيد. déjà ما عندكش فاتشه تاع قرايه. خرجك من المسيد حاب تزيد تخرجني انا ياك. مانيش حايبك تخرج، انا حايبك تقعد. هيا démarrer. يما. بلال نط وليدي هاك مليح، ماهوش يوجعك حتى حاجة؟ لا لا يما راني مليح، شوية دوخه راني ميت بالجوع. مليح، طيبت لك طعيمه كما تحبها نتايا وزدت لك شوية لحم. لحم؟ الطبيب قال لي لازم تاكل مليح وليدي، يما لا هذاك شوية الصويردات اللي كانوا عندي شيتهم لك الحيمه. وخويا رؤوف جبتيلو؟ هذاك ما تهضرليش عليه. جوز وليدي الكوزينة نسقي لك جوز. اوه يما ريحه الطعام في عفا اللحم. طعام؟ واش كنت دير البارح مع رضا؟ ما درت والو، قال لي تجي معايا للسطاد نشوفوا الماتش تاع مولوديه وماشي تسيبورتي مولوديه. كاشيات كاشيات يما خاطيني مشاكل. خاطيك المشاكل؟ دوك نشوفوا. نرجعكو دايما هكذا، ندير لك كي عسكري، تدخل نحوس تخرج نحوس. هذا واش ربيت انايا. واش كنت دير البارح مع رضا؟ نقول ما درت والو يما، انا نقول خليها تجي معايا للسطاد. انطق. ما درت والو. قلت لك واش كنت دير معاه؟ ما درت والو، خليه تجي معايا للسطاد. وهذا واش جابو عندك؟ خلي واحد صاحبي خليه يعاوني في التمارين، عاوني تسلف ولي لعب شوية les jeux. انت تعاون في التمارين؟ هذا اقسم بالله غير هذا انت يما يما. منين جبت التليفون؟ منين جبت التليفون؟ واحد صاحبي ولا اسكت اسكت اسكت. زيد تكذب زيد تكذب زيد تكذب زيد تكذب زيد تكذب. قال لك كل واش كاين واش كاين واش كاين؟ بنتي جاب لي التليفون ما على باليش même pas وين جابه، ومن غاديين ثاني ويقول لي صاحبو. منين جبت التليفون؟ يما ولا غير صاحبي. انطق ولا غير صاحبي. هذا انطق انطق ولا غير صاحبي. انطق انطق. هذا وليدك طلاب ما عندوش درام، هذا جابه له رضا، هذا جابه له رضا. فهمي رضا درام الحرام. يما ولا غير درام الحرام. حورية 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 حورية. حبسي. حبسي دار العياط تنفرق ولا تنحرق. منين جبت هذا التليفون؟ ولا غير حبيت تقتل تليفوني يماك. اسمعي، هذا اليوم جاب لك التليفون، غدوه يخبي لك الزطله في الدار. عظمتك جا الله، عظمتك جا الله، عظمتك جا الله. حبسي حبسي حبسي، جيتك بجاه الله، جيتك بجاه الله. حبسي حبسي اليوم حبسي. اليوم نقتلك. قتلتها يماك، قتلتها. اصبر. الو، oui علام، لاباس الحمد لله، وانت واش راك؟ لاباس كتر خير الله. وين؟ اي جيبها ومليحه، جيبها tout de suite، بصح طلع لي دوكا. صحيت، هاني نستنى فيك، ما تطولش عليا، انا عارفك تجيب بيا النهار. هيا راني نستناك، هيا tout de suite. صحيت، هيا بسلامه. يمنى جيبي لي l'ensemble صفر، هاي اليوم affaire ذهب. هايليك. عبد الحق، اليوم تاني راح تخسر. ماشي لازم كل يوم نربح. راك غلط، بصح راني حاير فيك يا عبد الحق. كي نشوفك نقول الحمد لله مازال كاين ناس ملاح، ما يحاولش ي profiter، ما يكذبش، ما يترافيكيش في الداما، ما يتريشيش. ترحم على الوالدين اللي ربوني، تا تاني ناس ملاح سي صالح. في صغري درت العجب، ما كاش حاجة عيانه وما درتهاش. وانا كي كنت صغير كنت ما نحبكش، بصح كي هداك ربي وليت نقادرك ونعزك، وليت ما شاء الله. راك غلط، انا تاجر يا عبد الحق، والتاجر لازم يلبس الباطل بالحق، لازم يخبي السلعة، لازم يعطي بالمعرفة. هذا هو الفرق اللي يجعلني مانيش ناس ملاح. بصح انا قاعد نعزك ونقادرك. يا رايس، ما كاش اللي ما يغلطش، وربي غفور رحيم. ان شاء الله ان شاء الله. بصح انا ضميت يا عبد الحق. لا لا، او كيف بصح كيفاه؟ كنت راح نربح. والله غير ضميت بصحتك، والله غير العظيم غير بصحتك، اباك باللي حبست لي مخي والله. سبحان الله. يا معليش بالك راني عيان سي صالح، انا راح نرقد، غدوه ان شاء الله نعاودوها. ربي يسهل. بابور جديدة وداخل. ربي يسهل، طريق السلامة. تهلا في روحك، تصبح بخير سي صالح. يا منعش. عبد الحق، على بالك علاش انا دايما نربح في الضمة؟ على خاطر انت فارغ الشغل نهار كامل مع الضمة. خاطر انا نتريشي، بقبل انت كنت رابح، عندك انا حركت الحجرة بلا ما فقت. حتى انت ناس ملاح سي صالح. هاوا بكري كنت نشوفها طايره، وش بيك؟ ما كاش حاجة ماشي مليحة وما درتهاش. انا كي كنت صغير ما كنتش نحبك والله العظيم. راني نشوف كيفاش ربحت. معليش غدوه ان شاء الله نعاودوا ال partie، بصح نتفاهموا. تلعب بالحجره دير يدك مور ظهرك. غيبقى على خير سي صالح. ربي يسهل. يا أخي حاجة. عسلامة سي عملان. سلامة مبروك. Ça va؟ Ça va. مليح. لاباس. الحاجة لاباس؟ لاباس. ريحت شوية؟ Ça va. ما خصكم والو؟ لا الحمد لله. هي هي هنا المعلمة. تفضل خويا. صح. صح اخويا. صح. خلاني إشارة صافي الخلد كما تراخ عيوني برارة إيناس. Salut. الشابة تاعنا يا الله يبارك. Ça va بنتي؟ جيبي لنا الباك هاد العام. شنو قلت ولا؟ الشركة. صحة. شبيها بنتك؟ شبيها غير الخير. مش عارف بنتني ماشي normal، راهي في عالم واحد اخر ولا؟ Ça va pas ou quoi؟ شبيك جاتك على عينك العورة الطفلة. اسمع ما من قاطك ما راك منقاطع، خلي الطفلة tranquille. رانا واش جبت لنا اليوم؟ دبلونا في الشباب. اييه هادي اكثر من 10 غرامات هادية. السلعة هادي قليل وين تدخل يا العزيزة. شحال هاي تقول هادية؟ 10 باكيات برك. خليها دوكا كي يجي ميمو ويعيرها لي ومن بعد تيك نشوفو. شكون ميمو؟ L'expert. صار عليك يا العزيزة تهضري هاد الهضرة. نبت البلاد شحال من عام وانا نخدم معاك، شنهار جبت لك المدرح؟ هيا قولي. و lingots وراهم؟ Lingots صبري شوية، واحد السمانه ولا الحالة محسوسة واش يدخل يدو. ما تخميش نديرو لها طريقه. راك طولت عليا علام، على بالك بلي الناس يتسناو وكلمتي راي في اللعب. ما تطيحش كلمتك شبيك، خسر عليك انا حي طيح كلمتك. الناس هذوما ما عندهم وين يروحوا. De toute façon كاع ملي يدخل Alger يجوز عليا انا. على بالي بلي انت هو لا حاكم ال monopole، على بالي نهضر معاك. صار عليك. هيا واش درنا؟ نديها ولا؟ اي قلت لك خليها، وكي تخلص تخلص على خطره، ما تكسرش راسك. هاي الهضرة، هذه هضره تاع ولاد البلاد. هذه هي، انا راني رايحة عندي شغل. ما تضيفيناش. Oui خو، لا لا خلاص، لا لا خلاص ما تشقيهاش. دوك نشوف فينا ماجدين انا نطلعها. لا لا غير ما تشقيهاش، ما تشقيهاش، هاني كملت انايا. هاي صح، هاي صح صح. اي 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 وين رايحة؟ راح الحال راني داخله للدار. علاش راكي رايحة عمر يا اخي؟ قلت لك نجيب باش نقصرهم. سيدي ماشي على جالي، على جال يما. ياك الحق اقعد مع يماك، دوك نسيبك يتقلق. اي نهضر معاك زكية. اي جوج دراهم وين راهم؟ سلعه بعتيها وما بانوش دراهم، ما بقول لي سيدي حوس على دراهمو. على بالك بلي جبت لي سلعه باردة ما تباعش في السوق، بهدلتنا، حقو راهو غير ينافيكيا ودالنا كاع ال secteur. حبس والله. خلاص بالعقل ما تعيطش وجع عندها حمزة. الخير حمزة يا صحة. زكية مش انا تخافي مني. واش خو؟ علاش راك شايف روحك تخوف واقع؟ ما عارف من داك الضحك اللي كيشوفك ترجل هكذا على بالك. عباك راني في غوستويا، sinon ندير لك حاجة تندم عليها. انت؟ انا. انت. غير المهابل هي. صح عمي رمضان، كي نشري كروسه نجيبك تقاريها. استني دوك نجي. واش كاين؟ عمتي زيدي لي شي مصروف. من داك نقول في راسي واش داني نجيبكم ونحصل بيكم، غير كيما عطيتك 5000 الوقت اللي رانا فيه 100 دورو الناس ما صحت لهمش. نقول لك نحي لك داك المصروف باش تعرفي قيمة السوري. عمتي انا خممت ملاح، راني حابة نولي نخدم معاك في ثلاله، منها نتعلم قيمة الدراهم ولا شوية. لا يوصل الزمن ولا ندي كاع داك الزين يتمرمد معايا في الدلالة. واش حبيتي باباك يغضب عليا في قبره؟ سمع ما ديريش كيما اختك، ستوته بصح عاقلة. ربي خلق وفرق. انا راني حابة نشري ديك الكاميرا ديال 2 ملايين، بصح كي نكبر نرجع لك 20 مليون. واش تقولي فيها؟ على بالك في الزين خرجتي تشبهي لباباك وفي التبزنيس خرجتي لعمتك، بصح انا نعرف قيمة السوردي كيفاش نشري الحوت في البحر. بعدا شوفي بنتي راني مصدعه حابة نرقد، اخرجي مانيش حابة نشوف وجهك. زيدي لي غير 5000 حق ربي غير كل مسيق لك. هيا امشي منا، اخرجي زيني الباب موراك، امشي. تلفت لي الحساب. قلت لك ما تزيدلكش، فهمتينيش يا خير. انت واش تعرفي؟ خليها تخبى منها ملاح وطلع على حسابات. ايه اللي ما يطلبش في هالدنيا يقع طلاب كيما راكي. كون نروح مع خالتي فريال ماشي خير. عمتي صالحه كرابه متشحاحه بصح حنينه وتتبلعط بالخف، وانا ما نحبش الضيق باش نروحو عندها. بنات يخدمونا بونيشات عندهم. علاش حنا ما راش نديرو كلش؟ كي نحبو نخدمو، كي ما نحبوش ما نخدموش. ايه عمتك ما عندهاش غير انتيا في هاد الدنيا، عندها شغالات. حي لعبي لي على المال وهبلي، هيا روحي. دير في بالك بلي يماك تحبك، والتليفون كي كسرته لك انا نشري لك واحد اخرين. روحوا طبعا الوجده. يا قلت لك شحال من خطره ما زيديش ترفدي يدك على الدراري. يستاهل، لو كان صالحه ما نحاتوش من يدي يعني قتلته. اما لما طيح لي حتى لقمة حتى نفراه مع رضا. يا عبد الحق روح لهنا، حنا ما نقدروا لهمش هذوك الناس. روح قعد في الطابله. اسمع، حنا ما عندنا ni ما ni جاه ni كتاف. كنت حاب يخرج كيما عمو الله يرحمه. رؤوف روح تعشى. واش درت فيها معاهم؟ خلاص c'est bon فريتها. L'équipe كيما قلت لكم غدوه تخلط في ال virage. مانيش نهضر على ال virage، مانيش نهضر على ال virage. السلعة كيفاش درت معاهم؟ السلعة فريتها déjà هكذا رانا 9، كلش رانا 20، كل واحد فينا عنده باطه كاع نبيعو. تفاهمت معاهم على ال prix؟ قلت لهم الفايدة 2000 فرق في الحبة. L'équipe مليحة 2000 فرق في الحبة. إما لا مليحة الحمراء الزايد. قلت لك ما تضرليش بالولد، والتليفون تاع الحرام هذاك اللي عطيته له اللي رميته في الزبل. هاد الخطرة راني هضرت معاك، الخطرة الجاية بعتك عند خوك مراد. ما توسوش عمي عبد الله، ورحمة بابا ما جبتش سيرة باباك الله يرحمه، راه متمري منك. شاهد لك جماعة اللي هنايا، إذا شفتوا الدار اللي بالولاد وكاش ما يصرالو ما تجوش تلوموني انايا. راني هضرت معاكم وراني هضرت معاك، ما نزيدش نعاود لك. ما بلحقك بلاه، راك تبان لي مريض شوية. ما تخافش، رؤوف وبلال لهم في حمايتي. خطي جرت ولادي. ريح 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 موح، ريح ريح. معليش عمي عبد الحق، راك في عود بابا. هاي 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 الحمراء الزايد. عمي صالح. رضا. والله غير نحبك عمي صالح. انا تاني نحبك يا رضا، انا تاني نحبك. واش راك دير لهنا؟ هذا وين غلقت؟ هذا وين؟ اللي قدك ما نقدو عمي صالح. ظروف قاسية بالدراهم عمي صالح، الصحة هي الصح. اللقمة يا معينك، اللقمة وش بيك؟ انت عندك عمي صالح واحد ما يحسدكش. هيا اطلع للدار هيا هيا. الله يبارك. يبارك فيك. هيا. شنو لازم تريح عمي؟ صح الدنيا فانيه. فانيه كاينه. فانيه. هيا اطلع للدار هيا. راني حايبك تغني لي. نغني لك؟ واش نغني لك؟ تاع دحمان. واش من القصيد؟ غنية تاع دحمان. يا بحر الطوفان يا بحر الغامق ما داديت رجال ونسوان. اي اي اطلع، يماك مريضه مسكينه، يزيد لا في همها يا. ما نطلعش ما نطلعش، ما يحبونيش عمي صالح. شكون ما يحبكش؟ اي اي انا على البليس يا وليدي. اي خلاص روح عمي صالح. وين نروح؟ روح عمي صالح. تقعد لنا هكذايا؟ اي خلاص روح. قصتك قصتك وليد ودبر راسك. تصبح على خير. غير اللي يحب صلاحه 1% تصيب في عشرته وشبعان. علاش الناس قباحو؟ إذا كانت عوام ساعة في المجاهد ساعة في الزمان. يماك راهي وحدها على بالك؟ ما عنديش بزاف من اللي هبط، سنيتها حتى رقدت. راك خابط ماشي دوك عباك بليك ماهيش الطفلة هنايا ومخليها وحدها. خليك هنا ان شاء الله كش ما يصرالك انت النوم الزريعه ديالك يا. علاش راك تشوف نتايا؟ تعرفوا غير تحسوا. اللي عنده هضره يجي يقابل، ما تعرفوا تهضروا غير مور دار. هاك وجدت لك هذه التيزانه تحبط لك شوية سكر. الله يعطيك الخير. الله يسلمك. وغدوه نروح للجمعية نشوف ولا عندهم الدواء تاعك قريب يخلص. راني خايف كاش ما يصرالي، ما خلي لك والو انتي والدراري. بعد الشر عليك، علاش راك تهدر هكذا؟ ان شاء الله يكبروا في عزك. لازم نشوف خوتي باش نفريها مع الكوار تاع الدار. عبد الحق، راك مليح؟ ما كاين والو، ما تبدايش تقلقي في روحك، الواحد يدير حساب ولاد الدنيا وهذا ما كان. اسمعي، انا نرقد، غدوه نوض بكري. ما تروحش تخدم، اقعد تريح. مليحة، كنتي تروحي تخدمي في بلاصتي ياك؟ علاش لا لا؟ وانا ريح في الدار. نوضي نوضي، روحي ترقدي روحي. هيا نوضي، غدوه نجيب القوت للدراري. واش جبت لنا اليوم؟ راك هاي اليوم خلعتني البارح وانا قلت راح فيها. دير لي الكامل وانا نخمم على الولد، قال لك ما يكبر راس حتى شي براس. المرة دارت فيها واحد الحميز وحبيبات بوراك. راني فيها. C'est sûr وحده الحبيبي spéciale. كاين اربعة هنايا. وراك ريجيم انت ياك على بالك. تما كي تولي في الماكلة ريجيم جبدونا المرض. لازم، هذا الطبيب ماشي هنايا. اليوم انا نضرب ثلاثة وانت تضرب حبه، وقبل ما تبدا انت تاكل بزاف، نشارجيوها لك بالكسرة. شت شت سخونة، مازال سخونة يا محاينك. واش جبت؟ اضرب اضرب يا وليدي، من بعد نروحوا الماكلة. عمرها بوراك انت. يا ماشي مليح ليك الماكلة بزاف. ميش بتشرب يا محاينك. بصح الطبيب واش قال لك؟ نقول لك يا حميد كل كل. هي يا شيخ. كل كل بصحتك. كي تفر فيك ومن بعد تقول كل. حرام يا محاينك. بوبو. طبينا. لا خويا. براك باش. براك. بالدجاج. Viande hachée احنا ما نديروش الدجاج خو. كي تشوف الحومه من برا ما تبدلتش، بصح كي تدخل ليها تبدلت بزاف. واش بدل فيها؟ تعرف حكاية تشوتشو مالح؟ انا نعرفهاش. فين راك اليوم؟ راني هايل. صباح عبد الهادي. راني هايل راني هايل. لا حول ولا قوة بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة ربي معك. إلا بالله.